السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours جديد. اليوم جبنا لكم صالون L، الصالون هذا اللي مخدوم كيما يقول لك حاجة في الشيسترفيلد، حاجة ما شاء الله في plusieurs couleurs. من محلات اثاث ثقة اتصلوا بنا، راه toujours راه كاين جديد، راه كاين حاجة اللي تهمكم واللي تنفعكم. الصالون L هذا اللي مخدوم القاعدة تاعو بال HR، كي نقولوا HR حاب يقول القاعدة تاعو خير من D 30 وخير من D 36، فيه la garantie. قطعوا لكم الاولاد علينا، قطعوا لكم الجيران علينا، يهبط ولا يتكسر علينا. l'encadrement تاعو داخل كامل بال bois rouge خالص، حاب يقول حاجة première. la finition والديكور كامل ب le bois hêtre. شو la finition خويا، même ال tissu تاعو راهو في ال anti-tache في الباولو، خدمنا له هنايا دار تاعو في ال derrière هنايا كامل في الخشانه D 30 وفيه كاع des boutons chesterfield. راكم تشوفوا المقروطات كيف يجوا شابين، يرفد 7 personnes. الصالو هذا اللي طول تاعو يكون فيه واحد تقول 3 mètres et demi، ما تخافش على 2,50. حاب يقول صالون تاع اللي وسع، يكون عندك صالون كبير هذا ينفعك في hall ولا في صالون كبير. راكم تشوفوا la finition، درنا لكم des jetés، عندك من هنايا style caniche ومن هنايا flou كيما يقول لك simple. راكم تشوفوا هذا في ال anti-tache في الباولو يتمسح غير بال lingettes premier choix. واش راح نقول لكم خوتي في الاخير، اتصلوا بينا كاين جديد، راه كاينه مفاجاة من العيار الثقيل. abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. السعر تاعو راه ب 16 مليون 800. باش نذكركم مع النقل لجميع الولايات، واللي يجي المحل اثاث ثقة يماركي عندنا بلي راح نزيدو نساعدوكم حاجة في الشباب. واش نقول لكم، ما عليكم غير اتصلوا بينا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، واخر الكلام سلام.